بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أجرني من النار وأدخلني الجنة وزوجني من الحور العين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة رفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. لا إله إلا الله محمد رسول